انا جيت دي لعبه اسمها ذا كابن فاكتوري او المصنع المسكون. طبعا لعبه رعب باين من اسمها، بس انا طبعا ما بترعبش من الحاجات دي ولا بتاثر فيا ولا اي حاجه. هتشوف في الفيديو فلو عجبك الفيديو اعمل لايك، ولو ما عجبكش الفيديو اعمل لايك، واكتب لي في الكومنتات تحت ما عجبكش ليه او اي حاجه انت عايزها مني اطلبها عادي. وما تنساش تعمل فولو على تويتش وتيك توك وانستجرام، هتلاقيهم تحت في الديسكربشن، مهمين جدا جدا جدا. وتويتش فيه ستريمات بتفوتك، وانستجرام في حاجات بتفوتك، وتيك توك في حاجات بتفوتك. فاعمل كل الحاجات الحلوه دي، وادي اللايك الحلو والسبسكرايب الجميل، واتفرج على الفيديو. ولو عجبك قول لي، سيبك مع الفيديو. تقول لي يا مرحبا بيك في المصنع المسكون ده، وشويه كلام بقى مش لازمه، يعني مش لازم تعرفه. بتقول لك من النهارده انت هتبقى شغال معانا، الف مبروك يا حبيب اخوك. فبتقول لي بقى ان ايه، بص انا مش هكتب برضه، يعني مش مهم تعرفها بتقول لي ايه. بصراحه انا مكسل اترجم يعني. ايه ده؟ ايه ده؟ ده انا واقف بحسب دي هي اللي بتكلمني وانا هو مش مضلم شويتين ثلاثه يعني ولا ايه؟ بس طبعا ما بنخافش كده كده من الضلمه ولا بالحاجات دي كلها. ايه ده بقى يا معلم؟ ده بيقول لك ان سبيكت ذا هول كابن اف هانتد تيرن باك ايميلي اند بيس دينجر مش عارف سيف. يعني هو بيقول لي بص في ايه ده؟ في ايه؟ في ايه؟ في ايه؟ ايه ده؟ ماشي اوعى ايه ماشي. هنا بيقول لي بص يعني فتش كويس في الكابينه ماشي، ولو لقيت حاجه بتحصل غلط كده مش تمام ارجع ودوس على الاحمر. لو لقيت حاجه وما لقيتش حاجه يعني لقيت الدنيا زي الفل ارجع برضو ودوس على الاخضر ماشي، وشيفت تو ران. كده هنحتاج الجري ماشي. وريني يا عم الكابينه يا عم، وريني. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده ايه؟ هتمشي بيا ولا ايه؟ لا انا عايز ابقى هنا، انا مش عايز امشي. واحد ماشي. هي ليه بتضلم كده والنبي ليه بتضلم كده؟ افتح يا عم افتح. ايه ما تفتح كده، احنا هنخاف ولا ايه؟ انا بقرب ماشي يا عم. ايه بقى ده؟ قفل ليه بيقفل؟ ماشي مفيش حاجه يا عم، الدنيا تمام. بفكر ارجع ادوس اخضر. السلام عليكم. السلام عليكم. محتاجين نعلي الاضاءه شويه عشان مش شايف اي حاجه. ماشي باشا بتعمل ايه؟ تفاح وايه ده؟ ده ايه ده سميط؟ ماشي يا عم كل يا عم وبسط. طب ما الدنيا تمام هنا اهو، مفيش حاجه يعني بتحصل، مفيش اي حاجه مخيفه، والدنيا زي الفل، والسرير حلو. هو في حد نايم على السرير ده ها؟ ولا هو السرير تحت السرير فيه مفيش حاجه؟ ماشي. طب يعني الكابينه دي زي الفل. ده في فوق يا عم زي الفل يا عم. ايه يا اسطى ده؟ مالك يا عم؟ في ايه؟ انت كده هتخضني تخضني. مفيش اي حاجه يا عم بتخوف هنا يا عم. الكابينه دي زي الفل، خضرا يا باشا. دي خضرا، دي كابينه خضرا وزي الفل. اطلع لي يا ابني. بس يا عم خضرا تمام. اللي بعده ايه يا عم؟ قال لك لعبه رعب وايه ده؟ وايه اللي بيخوف؟ انا مش فاهم. دي اللي بعده ماشي زي الفل برضه جميل، نفس الكابينه ونفس الست ونفس الدبدوب. ايه بقى؟ ايه يا سيدتي الفاضله؟ مفيش اي حاجه، كل حاجه زي الفل. بص هنا ده برضه موجود، وهنا الباب ده ما بيفتحش، والراجل ده قاعد بياكل التفاحه والسميطه. كل حاجه زي الفل، والبتاع ده قاعد والضفدعه قاعده. وايه يا عم التلفزيون مش شغال، كل حاجه زي الفل. ايه يا جدعان ده يا جدعان؟ قال لك اللعبه رعب. فين الرعب؟ ماشي اطلع خضرا. دي خضرا تمام معانا. ايه يا عم ده؟ كل البيوت اللي جات لنا ولا فيها اي حاجه ولا ملبوسه. الراديو بيقول لك ان في حريقه حصلت في بيت، في 2 اتحرقوا. لا اله الا الله، لا اله الا الله. الله يرحمهم يا عم، الله يرحمهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعوذ بالله من الخبث والخبائث، قل اعوذ برب الناس. اوعى. هو ثانيه، هو ده كان مفتوح ولا هو اتفتح؟ انا احسن ان هي اقول ان هو كان مفتوح. تمام التلفزيون تمام، كل حاجه تمام، مفيش حاجه يا عم. بس هو ده كان مقفول اعتقد. بص احنا دي حمرا، دي هنحمرها. دي حمرا يا باشا، حمرا. اعرف مين بقى انا صح؟ ايه 1 2 3 4 دي؟ هو ده المفروض بينور اصفر، ده انا صح ولا ايه؟ انا مش فاهم حاجه. هنفهم. ورينا خش على الكبير اللي بعده. ماشي انا مش خايف. ايه ده؟ جديده دي جديده دي. دبدوب باشا موجود، سرير موجود، راجل مش موجود. بس ده ايه ده؟ ايه خلاص البيت ده مسكون. حد فوق طلعني. ماشي يا البيت اللي بعده. لعبة سهلة عامة يعني بس. بيت جديد. تمام مفيهوش اي حاجة تخوف، ودي مفتوحة. دي مفتوحة خليكم فاكرين. مفيش اي حاجة تخوف. انا اعتقد البيوت ما بتتغيرش. بيوت بتتغير. غلط.
طب واللي كانت بصايه ولا دي موجوده من الاول؟ انا مش شفتهاش وانا طالع، والله مش شفتها وانا طالع. تعال نبص، تعال تاني. احنا هنركز في كل تفاصيل بقى عشان دي مفتوحه زي ما قلنا. تمام، والراجل قاعد مفيش حاجه، البت مش موجوده. طيب يبقى دي انا خاف اخش على البتاعه دي وانا قاعد كده، انا هخش لها بظهري. ايوه تمام مفيش حاجه، ماشي ده اخضر، ده تمام، ده زي الفل، البيت ده زي الفل ده. مش زي الفل البيت ده، مش زي الفل البيت ده، مش زي الفل البيت ده، مش زي الفل. طب انا اعمل ايه؟ طيب البيت ده مش زي الفل، مش زي الفل. طب انا اخرج منين؟ ها ايه ده؟ ها ايه ده؟ ايه ده؟ كانت بتلعب اولى. والنبي والله، لا والنبي في كمية اصوات يمين وشمال انتوا مش فاهمين. الحمام ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ انا بقيت طب انا ايه What do you think you'll find outside? مش عايز اعرف. مش عايز اعرف. اعمل ايه؟ Totally fine, but your brother will stay here, and he will not be happy when he hears you abandoned. ما ايه ده؟ Abandon your poor يا رب. mother. اخرج. انا بيت مين؟ يا عم ما ينفعش حاجه تخوف يا عم. لا. طب انا دخلت البيت، لما دخلت البت كانت واقفه على باب البيت. اخرج منين؟ ما انا مش فاهم. ماشي فهمت تمام. يلا بينا. ما اقول لك ايه، دور في البيت كله، ولو لقيت حد، لو حسيت بحاجه غلط ارجع بسرعه ودوس اخضر. ماشي ارجع بسرعه ودوس احمر. ما انا بلحقش ارجع، ما هو البت كانت واقفه على الباب. مفيش حاجه، الراجل موجود، الراجل تمام، ماشي الدنيا تمام. مش هكمل فوق الصراحه. الدنيا تمام زي الفل. البيت ده جميل، انا نفسي اسكن فيه اصلا. البيت ده زي الفل، كلير يا باشا، ده كلير زي الفل. ايه بقى الواحد اتنين تلاته دي؟ ايه الواحد اتنين تلاته؟ ايه ده يعني؟ ده غلط؟ طب استنى ندوس كلير ثاني كده. يعني هو لو صح هينور، لو غلط مش هينور. تمام ماشي. هنا في اتنين، هي دي ما كانتش موجوده اعتقد. ربنا يستر. مش حاجه، بيت جميل زي الفل. انا هخش بظهري، مفيش حاجة. تمام. تلفزيون جميل، بيت جميل. ده بيت احلامي ده ولا ايه؟ البيت زي الفل يا عم، مفيش حاجة، والدنيا كلير وزي الفل كلير يا عم. ده اخضر، ده اخضر. يلا بص، خلاص فهمتها. اللعبة جت تحت رجلي كده. يلا البيت اللي بعده جميل. ايه مش جميل. ايه ما هو ما كانش فيه القرد ده. هات اللي بعده عشان انا عايز اخلص اللعبه دي وانا قاعد. شكله بيت جميل برضه، يعني ريحته حلوه. يعني حلو ماشي زي الفل. انت باشا البلد كله، انت كله بسط. السلام عليكم. انا بخاف اطلع فوق قوي والله. تمام يا عم مفيش حاجه يا عم. انت ما كنتش باصص لي. انت ما كنتش باصص لي. هو ما كانش باصص لي. والله ما كان باصص لي. صح. الحمد لله. يا عم بقى الدبدوب باشا موجود زي الفل. اوعى تغير رايك. يعني الدنيا زي الفل. انا هخش بظهر على البت دي برضه عشان بخاف والله قوي منها. يعني شكلها مخيف قوي. تمام زي الفل. وقفت اللوحه. هي ما ينفعش تطلع ورايا صح؟ ما ينفعش تطلع ورايا. الحمد لله. ماشي 4 من 8. انا لو مت خلاص انا هعتبر نفسي كسبت عشان مش هقدر اعيد الاربعه تاني من الاول. الست مش موجوده على اللوحه. احمر. لا انا غبي. ما قلنا الحاجات لو اتغيرت عادي يا خالد. بس يلا وريني يا عم البيت يا عم. حلو اهو. ماله برضه؟ ماله البيت باش؟ والله البيت عادي يعني مفيهوش حاجه. البيت برضه حلو، مش مسكوك، كله تمام، مفيهوش اي حاجه. كلير.
ايه ده ايه؟ طب انا اعمل ايه؟ عايز كلير ما انا عايز ادوس كلير مش كلير، دينجر ماشي. اعمل ايه دينجر. ما انا اعمل ايه؟ اهرب ازاي؟ ماشي. 1 2 ماشي. بعده ها. ايه؟ شفتوها وده ما شفتهاش مش مهم. كانت واقفه ورا ها بتعمل لي كده. انتوا شفتوها؟ كلير يا باشا، ده كلير. بص يا باشا، بص مفيش اي حاجه بتخض. بس هو هتخض من بره، مفيش حاجه بتخض جوه. الحمد لله. ماشي، يلا اللي بعده. بسم الله الرحمن الرحيم. 911, what's your emergency? I see, sweetie, but I'm sure they love you. والله انا اسف. ممكن اعدي امشي بعد اذنك. عايز امشي. خلاص مسكون. الحمد لله. والله يا عم انجزني. مش فاهم انتوا مقفورينها ليه يعني؟ تعشوا واتبسطوا واتغدوا تمام. ايه؟ انا غبي.